السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي قناة أمل زاير. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وانتم تشاهدوا هذا الفيديو. كما تعودت معكم يومياتي راني ندير معكم كل شيء بالتفصيل. ان شاء الله يعني نتمنى انه ينال اعجابكم هذا الفيديو. فيه وصفة رائعة قارديوها يا البنات رمضان، رايحة بزاف تناسبكم. ونقولوا بسم الله على بركة الله. أول ما نوض يا البنات راكم تعودتوا على الروتين تاعي الصباح. كي كملت نوض نقلب يعني واش ندير للفطور. يعني أنا كيما نتوما نقعدوا دايما نخمو واش نديرو فطور واش نديرو عشاء. كيما راكم تشوفوا هذه هي الخضرة اللي كانت باقيت لي كامل، راني عندي بخسك فايت 15 يوم ما قضاليش الزوج. هذا واش تبقى لي ابار الشوفلور كيما راكم تشوفوا جابهولي اخر هذه السمانه فقط. جاب لي زوج الراس اللي درتو معكم رولي، وهذا تبقى لي هذا الراس هنايا الحوايج اللي درتهم معكم، يعني الطماطم اللي فرستها معكم، يعني لي كونجليتها كيما راكم تشوفوا. راني سما الحمد لله لقيت الكونجيلاتور، لقيت الحاجات اللي فرستهم هنايا. بعد ما نقيت هذاك الشوفلور راني راح نخلي يعني الشوفلور كان راس كبير، خليت كميه باش ندير بها سوب ولا ندير بها شوربه يعني، ولا حساء الشوفلور راح نبارطاجي معكم. والباقي كيما راكم تشوفوا غليته، درت له الماء والملح، ودرت معاه زوج وريقات ولا ثلاثة تاع رند. هنا نجيب مقلاه كيما راكم تشوفوا البنات، درت لها 2 ملاعق تاع زيت، وعندي هذيك الكميه تاع البصل اللي شفتوها معايا. انتم اذا كان عندكم كميه اكثر زيدوها، يعني أنا هذا واش كان متوفر عندي. قطعتها فقط باليد، يعني من الاحسن تقطعوها باليد ما تلحوهاش. هنايا كيما راكم تشوفوا، وراح ندير لها الملح والفلفل الاسود، يعني التوابل. دوكا نقولهم لكم انا واش درت ثوم بودره، ودرت شويه بصل بودره، علاه لانه البصل ما عنديش بزاف، وعندي زنجبيل كيما راكم تشوفوا. يعني يجيكم والله العظيم طبق هايل، قراته بنين بزاف. هنايا درت الثوم بودره، ودرت البصل بودره كيما راكم تشوفوا، والفلفل الاسود. وكيما راكم تشوفوا حتى يعني ذبال شويه الخليط تاعنا تاع البصل، باش يعني هنايا عندي نص صدر تاع دجاج. هذا النص راهو غير صغير يا البنات، راكم تشوفوا فيه. وخلطتهم، خلطت يعني هذاك الصدر، فتحته بالعقل مع البصل. المهم هنايا عندي هذيك الطماطم درت منها النص كيما راكم تشوفوا، والنص خليته. شوفوا البنات، الكونجيلاتور تنفع بزاف يا البنات. شوفوا انا ما صبتش كي ما صبتش، جبدت معكم راني نطيب بهم هذوك اللي فرستهم في الكونجيلاتور. يعني سبق درت لكم فيديوهات. هنايا بعد ما طاب لي الشوفلور تاعي وقطرته، هنا جبدته كيما راكم تشوفوا راني نقطع فيه بالفرشيطه، وبديت نكرازيه شويه، ماشي راح نكرازيه 100%، يعني راح نفتتو شويه. يولي لنا يعني قطع شويه، يعني مربعات صغار ولا كيما راكم تشوفوا. هذا هو خلطت مع هذاك الخليط تاع البصل والبولي كيما راكم تشوفوا. جينا بزاف. هاي اللي يحب يديروا في طبق كومبلي، يعني في طبق يعني تاع جماعي، ولا يحب يدير في ليمول انديفيديال. انا درت في المول انديفيديال باش كل واحد يكمل ماكلته، ولا يكمل البلاط تاعو في الليل ولا في النهار. المهم اللي حب ياكل في الليل ياكل، اللي حب ياكل في النهار ياكل. هنايا البنات كانت بقات لي شويه من الشوربه تاع البارح، وسباغيتي ثاني تاع البارح، يعني على بالي باللي يا ربي يزيدوا بلا. المهم هنايا درت يعني زدت هنا كريمة البيشاميل كيما راكم تشوفوا. درت ملعقة تاع مارغرين كبيرة، وزوج ملاعق تاع فرينة، ودرت لهم كاس ونص تاع حليب، ودرت لهم الملح والفلفل الاسود، ودرتهم فوق هذاك الاطباق تاعنا، ودرت الفرماج من الفوق ودخلتهم للكوشه. هنا هذا هو ثاني حبيت نوريكم كامل باش تكون كاين يعني كونفيونس في الوصفات تاعي اللي راني نمدهم لكم. هذا الفلفل الحار هو من التفريزات اللي درتهم معكم. يعني سبق درت لكم فيديو على كيفاش نفرزوه، يعني هنا في فصل الصيف. تبقات لي قلت لكم هذاك الطماطم نص الكميه، انا زدت
درت عليها هذاك الفلفل الحار المرحي اللي سبق درتو معاكم. كل حاجه من الكونجيلاتور البنات، وتجوزي تجوزي نهارك على بها مليح. الكونجيلاتور بزاف اللي انسان عنده شهريه ضعيفه ولا اللي ما عندوش شهريه، كي تكون عندك هكا كميه تكونجليها وتجبديها في وقت الحاجه. كما راكم تشوفوا هنايا طيبت هذاك الحار هنايا. رحت كما راكم تشوفوا كانت عندي دوزان تاع الزوج تاعي تاع الخدمه، كان اوبليجي نغسلهم. كما راكم تشوفوا هذو الكحولة درت لهم ماشينه، ورحت باش ندير روتين واحد اخر. هنا ما درت ني ماني والو اليوم لان الماء ما جاتش عندنا العين اليوم، عندها يومين. كما راكم تشوفوا هنا جيت لهذا كنت معوله يعني نسيق هذا المراح، مي كي ما جاتش قلت نخملو ونباليه فقط. هنا كما راكم تشوفوا هذاك تاع الاكواريوم كانت عندي وحده كبيره وتكسرت. آه، يعني درت هذاك الدوزانها كامل في هذا البيدون. هنايا نشرت حوايجي كيما راكم تشوفوا راني ننشر نهار حوايج تاع الاطفال كي تولي شميسه، ونهار حوايج تاوعي يعني اللي نرقد انا فيهم، يعني لي كوفرتير. كما هنا راكم تشوفوا راني نخمل معاكم بكل صدق ومصداقيه. هنا الاطفال تاعي كانوا يلعبوا. كما راكم تشوفوا هنا راهي ميديتي، هنا راهي الشمس هذاك وين طلت. قلت نقي شويه وموان بالي. كما راكم تشوفوا هنا الجوي الالعاب تاع الولاد تاوعي، قلت نقي. راكم عارفين رانا في وقت شويه لازم تنقي. وخصوصا انا عندي يعني بزاف طوبات اعزكم الله يدخلوا يخرجوا. راني اليوم برك تلاقيت يوم 3 مرات ولا 4. الحمد لله ربي برك يسترنا ويستر وليداتنا، هذا مكان. كيما راكم تشوفوا راني ندير في كل حاجه قدامكم. هذيك هبطتها تحت باش من بعد الا كان كاين العين ان شاء الله نجرها في العين نغسلها. يعني روتين بسيط. رغم اني شويه ما كنتش كنت شويه عيانه وتعبانه، قلت نجوز فقط ونطلع عليكم باش ما نغيبش عليكم، ومانيش حابه نزيد نغيب عليكم. ونتمنى انكم يعني تبارطاجيو القناه وتشوفوا الفيديوهات كامل وديروا لنا جيم باش يطلع يعني نسبه المشاهده، وتفعل القناه فضلا وليس امرا. كما راكم تشوفوا هنايا جمعت كامل هذوك البلاستيك، هذوك اللي ما نحتاجهمش كل حاجه درتها يعني خبيتهم. وماشي نقول لكم خبيتهم في الشومبرا عندي، مي حطيتهم في جهه واحده اخرى وين ما يبانوش. كما راكم تشوفوا راني برك نتمسخر معكم البنات راني نقصر فقط معكم باش تضحكوا شويه. وراكم تونسوني بكل صراحه، يعني تعليقاتكم نتمنى انكم تعلقوا لي وتكتبوا لي باش تونسوني. نتونس بزاف تعليقاتكم ونفرح بزاف كي تكتبوا لي كومونتير. يا لو كان ديروا لي نقطه صدقوني راني نفرح. والله يحفظكم كامل، والحبابات توعي ربي ينوركم وربي يعزكم. وربي يحفظكم على تعليقاتكم المليحه اللي راني نشوفها من عندكم. كما راكم تشوفوا هنايا جمعت كامل كراسه كامل مكسرين يا البنات، بصح دايره واحد فوق واحد ونقعد به عادي جدا، ما بدون زخ بدون فوخ. المهم ما تضحكوش بارك عليا يا البنات. المهم هنا راني نلقي كامل في هذوك الاخر، وبديت نبالي يا البنات. ما عندي ما نقولكم، التراب الكواغط الصواشي، الله المستعان وخلاص. المهم ربي يكون معنا وشغل كامل ما يتخلص. بصح البنات ننصحكم صلاتكم في وقتها، قراءة القرآن في وقته. اعطوا بوس الا روحتيكم يعني في القايله. انا في القايله نستعفى البنات لاني نوض شويه بكري نكسر رجليا. راكم عارفين شويه راني قليل صحه مع رجلي، راني نساعف برك باش ما نطيحش وما كاش كل يرفد وليداتي والزوج تاعي. المهم الله المستعان وربي يشافيني ويشافي كامل المرضى. كما راكم تشوفوا البنات هنايا راني مبالي اعزكم الله. روتين تاع مرأة عادية يعني في دارها. ونتمناو احنا نكون عندنا الكالاج، ونتمناو انه يكون ربي رزقنا كيما الناس ونعيشوا كيما الناس. ان شاء الله راح ندير لكم مواضيع بزاف يا البنات، مواضيع مهمه نهضروا فيها. ان شاء الله برك نستفادوا من بعضنا بعض، نتوما تستفادوا من المعلومات اللي عندي. هنايا البنات طاح لي التليفون، قعدت نضحك على روحي. قلت دوكا البنات يضحكوا معايا، قلت والله ما نحي هذا المقطع نخليه كيما راه على طبيعته. هنا شديت البالا وبديت نرفد. المهم الله المستعان. الحمد لله. على العموم الحمد لله. هنايا كنت كملت ورحت جبت الابن تاعي وعاود حطيتهم يفطروا يا البنات. وراكم عارفين وفطرت وفطر الزوج تاعي جا روطار شويه ثاني فطر، والحمد لله على النعمه.
المهم هذا هو الروتين تاعي تاع اليوم، وهذه هي بعد النتيجة بعد ما كملتها، يعني ماشي حاجة خارقة، حاجة عادية خملت برك. و وهادوك الحوايج كانوا كملوا. هنا غسلت الماعن تاع الفطور ونشرت حوايجي، وهذا هو الأطباق تاعي اللي درتهم اليوم. نتمنى أنكم تجربوا هذا الكراتا، بزاف هايل. ميم كي ما يكونش عندكم البولي ديروا بالطون. نتلاقاو فيديوهات واحد اخرين، سلام.